اليوم جاءنا ضيف كريم من الهند إن شاء الله، من جامعة لخنو، فنستغل هذه الفرصة أن نستمع إلى نصيحة فضيلة الشيخ شعيب. فليتفضل أخي الفاضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها العلماء الأجلة، أيها الإخوة الميامين، إنني أجد في نفسي غبطة وسعادة إذا أقوم بين أيديكم في هذا الجامع المبارك لجامعة فطاني. أستغل هذه الفرصة لأقدم بين أيديكم بعض الحديث عن واجباتنا نحو الإنسانية كلها، وعن دورنا الملموس المنشود لتغيير مجرى التاريخ. لا آخذ من أوقاتكم الثمينة إلا يسيرا، وسأتحدث إليكم بما يفتح الله على نفسي لكي ألقي أمامكم من المعاني المقتبسة من القرآن الكريم والمضامين المأخوذة من السيرة النبوية على صاحبها ألف تحية وألف سلام. إخواني الأعزاء، نحن أمة لديها مسؤولية، لديها دور كبير، ونحن أمة لنا تاريخ مشرق مجيد، ونحن أمة بعثت مع النبي الأخير كأمة، إذ قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن أهم ما أخذت من فضيلة وسماحة رئيس هذه الجامعة الدعوة الصريحة والنداء البواح إلى العودة إلى القرآن الكريم. أنا أرى أن هذا الأمر هو حل واحد بل وحيد أوحد لمشاكل كل الإنسانية وليس للمسلمين فحسب. القرآن الكريم إنما هو الكتاب السماوي الخالد السرمدي الأخير، أنزل إلى الإنسانية كلها. ما أنزل الله القرآن الكريم لكي يتلى وكي يقرأ في الصلوات فحسب، إنما أنزل الله هذا الكتاب المنزل من فوق السماوات السبع ليغير حياة البشرية كلها، ليصبح الإنسانية جمعاء على مسار صحيح رشيد قويم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. كان من مهام النبوة الملقاة على كاهل النبي محمد عليه الصلاة والسلام تلاوة الكتاب، وليست التلاوة نطق ألفاظ القرآن الكريم، إنما التلاوة هي التعبير الصادق الصحيح الوفي عن الله سبحانه وتعالى إلى الإنسانية كلها، الرسالة الخالدة السرمدية الباقية إلى يوم القيامة. إنا نحن
نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لماذا بعث الله محمدا عليه الصلاة والسلام؟ ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. وإن الله سبحانه وتعالى قد أنزل هذا الكتاب المهيمن على الشرائع السماوية السابقة المسيطر على كل الفلسفات الإنسانية الوضعية. إن الله جعل هذا الكتاب حاكما مسيطرا غالبا قائما على كل النظريات البشرية. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. إن الله سبحانه وتعالى جعل القرآن الكريم خالدا لكي يظهر على كل الأديان. فالعودة إلى القرآن والرجوع إلى القرآن إنما هو مخرج صحيح وحيد لكل مآزق البشرية. إذا كنت تبحث عن القضايا الاجتماعية وتطالع وتقرأ وتدرس المشاكل الاقتصادية في العالم أجمع، وإذا كنت تدقق النظر في كل القضايا السياسية في العالم كله، لترى أن النظام الذي جاء به القرآن الكريم قد خلت الدنيا من صلاح هذا النظام ومن ثمار هذا النظام في يومنا هذا، لأن الأمة الإسلامية نفسها قد بعدت عن هذا القرآن الكريم، قد بعدت عن نظام القرآن الكريم. إن الله سبحانه وتعالى كيف كان يخاطب الناس بلسان الأنبياء وبقصص الأمم السابقة، وكيف يوجه الله إلى التوجيهات السماوية الرشيدة، وكيف يقدم الله سبحانه وتعالى للإنسانية أمثلة للعبرة، وكيف يبين الله سبحانه وتعالى مستقبل العالم، وكيف يحلل الله سبحانه وتعالى قضايا البشرية في القرآن. مباحث عظيمة وموضوعات جليلة في القرآن الكريم لتراها في كل صفحة من صفحات كلام الله سبحانه وتعالى. إذا كنت تطالع سورة الفاتحة لترى أن الله سبحانه وتعالى يعطينا نسخة صادقة لحل كل قضايا البشرية، لأنها مقدمة القرآن الكريم، الهداية التي ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لها، إنها هداية القرآن الكريم، والقرآن يفسر هذه الهداية. أنا آخذ بمثال بسيط سريع موجز من سورة البقرة. دعني أقول لكم وأفصل في هذا اللقاء المبارك أمام هذه الوجوه المتنورة العالمة الفاضلة. إن الله سبحانه وتعالى لما ذكر 3 طوائف من الناس من المؤمنين والكفار والمنافقين، لما ذكر الله سبحانه وتعالى 3 طوائف من المؤمنين والكفار والمنافقين، كأنه بين لنا نماذج الحياة الاجتماعية المتنوعة في العلاقة مع الله والدين، ثم أتى إلى الأمر النظري بالتوجيه الرباني إلى العبادة الواحد، إلى العبادة الخالصة لله سبحانه وتعالى، وبيان موضوعية القرآن الكريم وأهميته ودوره في المستقبل. ثم بدأ سلسلة الحديث عن بدء خلق الإنسان بقصة آدم عليه الصلاة والسلام. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى أمة قد لعبت دورا ملموسا في تاريخ البشرية، وكانت لها ميزات وخصائص ومزايا وفضائل من الله سبحانه وتعالى، قوم بني إسرائيل. كم تعرضت هذه السورة لقصة بني إسرائيل. أتى الله سبحانه وتعالى بأمثلة وحوادث ووقائع من هذه الأمة، من مبدئها إلى منتهاها، من دورها
العظيم الجليل إلى دورها الذليل الخسيس الدنيء، كيف ترتقي الأمة وكيف تنزل إلى سفاسف الأمور، كيف تسمو الأمم وكيف تهبط الأقوام. إذا كنت تريد أن تعرف نظرية القرآن الكريم في الرقي والازدهار وفي الانحطاط والسفاف، فانظر سورة البقرة واقرأ قصة بني إسرائيل، كيف الله سبحانه وتعالى يبين لنا هذه الأمور. لماذا بين؟ قد ذكر في البداية فضلناهم على العالمين. هذه الأمة التي جعلت أمة أفضل في زمنها بتتابع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام في هذه الأمة ونزول الرحمات والبركات السابغة من السماوات العلى، وكذلك النصر والتمكين لهذه الأمة في أرض بيت المقدس وفي أرض فلسطين وما جاورها حتى إلى مصر. لكن كيف أصبحت هذه الأمة؟ كيف أصبحت هذه الأمة؟ هذه السورة تتكلم عنها، والسورة التالية تفصل أكثر عن ذلك، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: ضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. لماذا أصبحت الأمة التي كانت أفضل الأمم المنعمة من الله سبحانه وتعالى المفضلة على كل البشرية أذل الأمم، بل لصقت الذلة والمسكنة بوجهها إلى يوم القيامة إلا بحبل من الله أو بحبل من الناس؟ لماذا أصبحت هذه الأمة بهذه الدرجة من الخسة والدناءة والرذالة والنذالة؟ إنما أصبحت لأنها تركت الرسالة التي بعثت لأجلها. تركت الرسالة. الله سبحانه وتعالى يقول عنهم: يقتلون الذين يأمرون بالقسط بالمعروف، يقتلون الأنبياء، بدأوا يصلون إلى حد قتل الأنبياء وقتل الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض، ما وافق طبيعتهم قبلوه وما خالف أمزجتهم وإراداتهم ولذاتهم هجروه، نبذوا كتاب الله وراء ظهورهم، فعل الله بها ما فعل. وإلى الآن نحن نتحمل هذه الذلة الملقاة على هذه الأمة إلى يومنا هذا، وبدأت من جديد في أرض فلسطين. وكذلك ترى في هذه السورة، أنا آتي إلى الجهة الثانية لهذه السورة، فإن هذه السورة لما كانت تتكلم عن الأمثلة للأقوام السابقة، فإنها كذلك تتكلم عن التوجيهات التشريعية لهذه الأمة الناشئة الجديدة: القضايا الاجتماعية، القضايا الاقتصادية، القضايا السياسية، القضايا للعلاقات مع الأقوام والملل والدول الأخرى، وكذلك أهم شيء النظام الاجتماعي الاقتصادي الصالح الرشيد لهذه الأمة الجديدة، قد أوتي في هذه السورة الواحدة، لأن هذه السورة نزلت في أوائل زمن النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. ولا أخوض في تفاصيل هذه التوجيهات من التشريعات الإلهية في هذه السورة المباركة، وأنتم علماء تعرفون تفاصيل ذلك، ولكني أقول الأمر الذي أنا أريد أن أزيح أن آتي بأنظاركم إليه هو التدبر في القرآن الكريم والرجوع إلى كلام الله سبحانه وتعالى لحل قضايانا المستجدة. القضايا تستجد يوما بعد يوم، والقرآن الكريم يساير الزمان. إنه ليس بخالد بألفاظه فقط، إن القرآن الكريم معجزة ربانية تبقى إلى يوم القيامة برسالته السرمدية. القرآن يوجهنا كيف نعيش، كيف نقضي حياتنا، كيف نعالج قضايانا،
كيف نؤسس مجتمعنا على أي دعائم نكون حياتنا الاجتماعية. هذا كله من توجيهات قرآنية. ولكن الطامة الكبرى والمصيبة العظمى أن الأمة قد تجافت عن هذا القرآن الكريم، عن رسالته ودعوته، وأصبحت تتفرق في فلسفات وضعية، في نظريات مختلفة، في أحزاب متحاربة، في طوائف متناحرة. أصبحنا أمة مشتتة مفرقة بين الأحزاب والفئات والطبقات والألسنة، ولم نبق أمة واحدة كونها النبي صلى الله عليه وسلم حتى صاغها في بوتقة القرآن الكريم. وإذا عدنا إلى صبغة الله، صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. يا أيها الناس قولوا كما قال الصحابة أنهم آمنوا بالله وعملوا به، أطاعوا، سمعوا وأطاعوا، كذلك قولوا كما قال هؤلاء الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، وانصبغوا في صبغة القرآن الكريم، انصبغوا في صبغة الله حتى تكونوا مبلغين رسالة الله إلى الإنسانية جمعاء. هذا نستطيع أن نعطي الإنسانية ونحن في أمس حاجة إلى أن نأخذ منهم أمورا دنيوية. أصبحنا في البلدان فيها الأقلية المسلمة نحن نبسط أيدينا أمام غير المسلمين لنأخذ بعض الدنيا، وقد نسينا دورنا الذي كان سر نجاحنا وسر عزنا وفضلنا، إنما هو الدور الدعوي. ندعو الناس جميعا إلى الله سبحانه وتعالى إذا أدينا دورنا في بلدان الأقليات المسلمة وقمنا بهذا الواجب بإرجاع وإعادة الأمة كلها إلى القرآن الكريم، فإن الأمة تكون موحدة موفقة ومنصورة من الله سبحانه وتعالى، ويتمكن المسلمون جميعا من الأرض كلها ومن البلدان كلها. وأخيرا أنا أقول إن الأرض المباركة أرض فلسطين إنها تمر بمراحل تاريخية عصيبة اليوم، إنها مراحل تاريخية، وإن الأمة الإسلامية جمعاء في مشارق الأرض ومغاربها مسؤولة عن هذا الأمر عند الله سبحانه وتعالى. وأنا فرحت أشد الفرح، غاية الفرح، إذ كان الإمام الشيخ الرئيس يدعو في صلاة الظهر دعاء القنوت لصالح هؤلاء المجاهدين المسلمين المستضعفين في أرض فلسطين، جزاه الله خير الجزاء. وأنا أعتقد بيقين جازم أن هذه الجامعة الإسلامية العظيمة الجليلة التي لها صيت كبير في كل تايلاندا بل في العالم أجمع. أنا سمعت اسم هذه الجامعة إذ كنت في الهند لما كنت أزور تايلاندا، فأخبرنا أن جامعة فطاني من أهم الجامعات في تايلاندا لابد من زيارتها، فوفقنا لزيارة هذه الجامعة المباركة. وأنا أعرف وأجد بملاقاة الشيخ والمجالسة معه والاستماع إلى كلماته وتبادل الآراء أن هذه الجامعة قائمة على الوسطية الصحيحة، وإنها آخذة بزمام قيادة الأمة الجمعاء بتوجيهات ربانية قرآنية رشيدة صحيحة. وأنا أرى المستقبل المشرق ليس في تايلاندا فقط بل في كل بلدان جنوب شرق آسيا دورا رائدا وقائدا لهذه الجامعة المباركة. أدعو الله سبحانه وتعالى في الأخير أن يبارك في جهود القائمين على هذه الجامعة ويوفقهم لما يحب ويرضى، ويرزقنا الإخلاص ويمنعنا ويبعدنا من مكايد الشيطان. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مسجد جامع الحرمين الشريفين
الفاضل الأستاذ شعيب الحسيني. نعم. نكتفي بهذا الشيخان لأن حقيقة الطلاب عندهم حصص في الدراسة. نعم، شكرا جزيلا، جعلنا الله جميعا من الذين استمعوا